هل قال الله عز وجل تعرض عليهم النار؟ لو كان قال الله عز وجل تعرض عليهم النار، هنا هم يعقلون ويشعرون. Non، هذه الفوزان ما يعرفهاش. Imagine، قريتها برك فهمتها. ما نقدروش نترضاو على الصحابه، ما نقدروش. وانا الرجل البسيط الضعيف الفقير لله نعرفها هكذا فقط، قريتها والله ما قالها لي واحد. لما رأتهم من بعيد سمعوا لها تغيظا وزفير. سمحوا لي ساعة ساعة كنت في الآيات. ما هي إلا يا ربي عشية أو ضحاها يا أخي هكذا. كذبوا عليكم يا جماعة، كذبوا عليكم. هذه الفوزان ما يعرفهاش. Imagine، وانا الرجل البسيط الضعيف الفقير لله نعرفها هكذا فقط، قريتها والله ما قالها لي واحد، قريتها برك فهمتها، لانه مانيش ملقن بقولبة الشيوخ. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هما لا يشعرون. ربي كيحكي على النار، كيحكي على مخلوق يعقل. هذا المخلوق يعقل اسمه النار، يعرضون عليها، كيوريو لها في البضاعة ديالها، هي فرحانة. فلما رأتهم من بعيد سمعوا لها، هي رأتهم. ربي كيقول لك رأتهم، هكا يعقل، هذه كتعقل. يوم يقول لجهنم هل امتلأت، كيهضروا معاها خلاف، فتقول هل مزيد، كتهضر، يعرضون عليها. هذا مخلوق يعقل. يا شتو شي ما يعرفوش. فقط قريتها والله ما قالها لي واحد، قريتها برك فهمتها، c'est tout، لانه مانيش ملقن بقولبة الشيوخ. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ Tout simplement. شفت زعما هو جاي قال لي النار ويعرضون عليه. حجة عليك يا اخي، هذه حجة عليك. يعرضون عليها، ربي كيهضر مع النار، وهذا المخلوق يعقل. وربي ورانا باللي هذا المخلوق يعقل. يوم يقول لجهنم هل امتلأت، كيهضروا معاه كتجاوب، تقول هل من مزيد. سما هذا المخلوق يعقل. نقدروا نعرضوا عليه حاجة ولا ما نقدروش؟ Oui نقدروا نعرضوا عليه حاجة. فلما رأتهم من بعيد سمعوا لها تغيظا وزفير. سمحوا لي ساعة ساعة كنت في الآيات. رأتهم، هي شافتهم من بعيد يوم الحساب، هي شافتهم. وفي آية خلاف هما يشوفوها، هنا يشعرون وقت الحساب. فلما رأتهم يوم نقول لجهنم، بس normal يكون يعرضون عليها، ماشي تعرض عليهم. لو قال الله عز وجل تعرض عليهم لو كان هنا سكتني، فهم يشعرون، ولكن لا يشعرون. وما يشعرون أيان يبعثون. كي يقول ما هي إلا يا ربي عشية أو ضحاها يا أخي هكذا. كذبوا عليكم يا جماعة، كذبوا عليكم. هيا شوفتك صاي، ما هذه يعرضون عليها غير زحط عليه صاي. ما من الفوزان روح كله يا ولدي، كله ظهر واحد من الجزائر normal عادي، انسان عادي normal، قالنا c'est quoi. وهذه انت كنت قادر تعرفها من انت ما تقراش كلام الله. قال احمد شوف التاكب، قال لك ما جاوبت ما والو. الناس هنا يتفتحت عينها كي سمعت. شوف يا جماعة، قال لك ما جاوبت ما والو، قال لك ما جاوبت ما والو. شفت الكبر، شفتوا الكبر، هذا هو الكبر. هادو هما يتكبروا على آيات الله عز وجل، كي تجيب له آيات الله يتكبر عليها. الدليل والحجة، هو تكبر على آيات الله. أنا جبت له الدليل والحجة والبرهان على قلوب أقفالها، وصح رانا على قلوبهم، صحيح سيفو. هذا ما تجادلوش، هذا حطوا لهيه، حطوا لهيه، هذا ما تجادلوش خلاص، حط لهيه واصل. هذا ما تجادلوش، هذا عدو الله ما تجادلوش، عدو كتاب الله ما تجادلوش. يمن على الله الاسلام، هو ما على بالوش باللي عند ربي هو ما يسواش، عند ربي هو مشرك، لا يؤمن اكثرهم الا وهم مشركون. هو ما على بالوش باللي راهو مشرك عند الله عز وجل، وهو مديها في روحه ومصنف عباد الله، فهمت؟ وهو هو الخيبه الكبيرة. غدوه عند ربي يتشوكا، ما بالك باللي يتشوكا، يتشوكا، يتشوكا كيما يتشوكا النبي يقول لهم اصحابي اصحابي اصحابي. انتم تقولوا الصحابة. هاو حديث هذا، حديث ولا ماشي حديث؟ النبي تشوكا، يقولوا للملائكة أنت لا تعلم ما أحدثوا من بعدك. ذاك الساعة يقول لهم فأقول مثل ما قال أخي، يعني عيسى، فلما توفيتني أنت كنت الرقيب عليهم، فهمت؟ تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، لا تدري ما أحدثوا من بعدك. وعرا هذه في السنة، السنة هذه، يا هذه السنة سما ما نقدروش نترضاو على الصحابة، ما نقدروش نقولوا نسأل الله أن يرضى عنهم.